الباب، تفضل استلم طلبك. دليفري. الو، مرحبا حبيبي. ايه، عندي طلب. بابنا برمل، تلقى بصف الرمل طابوقه، خليت لك الفلوس جوات. تبى الطلب وكفينا شرك. حبيبي، شنو الحكي هذا؟ تستلم طلبك لو لا؟ حبيبي، انا ما اقدر اطلع لك، انا رجال اخاف على روحي. قلت لك مخلي لك الفلوس جوا الطابوقه، تبى الطلب هناك واخذ الفلوس والله وياك. يلا خل اشوف طابوقتك وين. وين؟